السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا في فيديوهات كنت سجلتها قبل ما أطلع بالجلطة دي، فعايزكم تتفرجوا عليهم. وفيديوهات تشوف فيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit.
إن أعجبك الفيديو اضغط لايك أسفل الفيديو. والاشتراك في القناة ليصلك كل ما هو جديد وحصري. لا تنسى تكتب تعليق على الفيديو.